السلام عليكم أصدقائي وصديقاتي، كي دايرين؟ صافا هانيين. كنقدم اليوم واحد التحفة. هذا هو الهجين، بالروسية كيقولوا ليه كيبريد، يعني الهجين ديال الحسون، طائر الحسون مع الكناري. كنقدمو لكم اليوم افيك بليزير، و قلال الناس اللي كيهتموا به، لانه من اصعب الطيور اللي ممكن انهم يقلبوا لك الدار الساس على علاش؟ لانه ما كيقبلش انه يكون عنده مثلا اصوات اخرى في الدار، تيتاثر بزاف، يعني كياخد واحد الصوت كيسجل بواحد الطريقه بحال 100%، يعني ميم با الباب ما خصوش يتسد ويتحل الا كان يعني الكناري بحال دابا مثلا باتريسيا غادي تتقلقوا. اذا ضروري خصو يكون عنده واحد البلاصه سبيسيال اللي يكون فيها بعيد على الاصوات، يتلقن الموسيقى اللي ان شاء الله غادي نوجدوها ليه، و ونوجدوه ان شاء الله باش يكون ان بون ماتر شونتور. هاد الهجين هذا هو الهدف منه كان هو لو سوفي، يعني الانقاذ ديالو، لانه كان المهم كان غادي واحد السيد كان غادي يفرط فيه وصافي، يعني انا خديته من عنده ان شاء الله تيسر غادي نتهلا فيه. دابا راه حطيت ليه الشرابه، راه كيشرب من الشرابه، كياكل بحال مثلا طائر الكناري ولا طائر الحسون اللي تيكونوا صغار. حطيت ليه الخليطه اللي كنديرو ديما الصغيورين ديال الكناري وديال الحسون. اي فوالا، غدا ان شاء الله غادي نجيبو ليه الخص. من الافضل انه طائر الهجين هذا كيتسمى باللغه العاميه ديالنا حنا كنقولوا ليه المايسترو، كاين اللي تيقول ليه الميسترو. المايسترو يعني راه الاسم على مسمى. يعني هذا دابا ملي كيكبر كيكون عنده تبارك الله واحد خصو ما يتلقنش اولا بعد اي نوع اخر ديال الموسيقى، حتى الكناغي ما خصوش يتلقنها. اذا خصو يتلقن مثلا واحد الانواع ديال الموسيقى، من بعد غادي ندير واحد الحلقه سبيسيال باش ندويو على الموسيقى اللي ممكن انه تلقن بها لي شاردونغي ديالك، يعني الحسون ولا هاد طائر الهجين، ان شاء الله لو فيتور مايسترو. اذا كما كتشوفوا دابا هذا تقريبا عنده 3 موا 3 شهور، عنده واحد الطبيعه صغيره ديال بالصفر في الصدر ديالو، هادي بوغ لو ديفيرونسيي من الانثى ديال طائر الهجين. يعني غنوليو نقولوا ليه المايسترو صافي، اتفقوا على المايسترو. وراه ديجا مايسترو راها سميه. ايوا ان شاء الله يكون الخير فيه. يعني كما قلت لكم خاص واحد العنايه سبيسيال لهاد الطائر هذا. اولا كدير دابخي لي سبيسياليست، وهادي نشكر بزاف الاستاذ ديالنا السي حميد بن يوسف اللي اهتم هذه تقريبا مده بهذا الطائر الهجين، وشرح شويه في الطريقه ديال العنايه به. يعني كان عنده طائر في عمره 28 يوم ما كاملش. اذا هذيك العنايه كامله كنتمناو باش انه هذاك السيد اللي كان عنده يكون دارها ليه. كيبان بانه بصحيحه ديالو، تيبان صحيح، تيبان مزيان، تيبان اكتيف، باقي شويه مخلوع. غادي نحاولوا هادشي كله غادي تشوفوه معنا، غادي نثبتوه في القفص بطريقه سبيسيال، غادي نتهلاو فيه في الماكله. خصنا نتهلاو في طائر الهجين الا كان عندنا بزاف اكثر من الطيور الاخرى، لانه الى تري سونسيبل، تري سونسيبل. يعني خصو يكون عنده الفيتامينات والاملاح المعدنيه كاملين، المعادن، انه خصو يكونوا عنده بلي دوز مزيانين. يعني من الافضل انك دير ليه واحد شويه ديال البيض في الصباح يوميا، الوغ مع الخس.
وهكا مرة عاوتاني نفس الشيء بحالو بحال طائر الحصون، الفلفل الحار مرة في الأسبوع. إن شاء الله يكون الخير، ياك مايسترو؟ ايوا ان شاء الله يكون الخير. يلا تبارك الله عليكم، اللهم صل على سيدنا محمد. شكرا بزاف على المتابعة ديالكم، في انتظار المزيد